يلي عم بتتابعوا، كل يلي عم بتتابعوا الحلقة من بدايتها، معكم النجمة هيفا وهبي عبر برنامج ابشر على شاشة MBC 1. باسم كريستو، ابشر. هيدا المشهد اقترحته على فريق البرنامج من خلال صداقتي بحضرتك. أوقات مرة أو مرتين أو ثلاثة بلقاءات هاتفية منبوح لبعض إنه مشاغل الحياة لوين ممكن تأدي. هيدي هدية لإلك. تفرج عليهم. Eh bien, je crois que pour moi, la chose la plus importante, c'est l'amour. Je cherche le vrai amour. I used to sit up in the window and cry. I wanna be loved by you, just you, nobody else but you. I wanna be loved by you alone. Boop, boop, be doo. طق مسيك. بانوا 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 على أصلك وبانوا، بانوا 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 على أصلك وبانوا. صوروا وشوك عني شوية كفاني وشوش، ده كم من وش غدر بيا ولا ينكسفوش. دوروا وشك عني شوية كفاني وشوش، ده كم من وش غدر بيا ولا ينكسفوش. لأن صوت حتى لازم يختلف، لازم يختلف. بكل شفافية، بكل صدق، ممكن تقتلك الأضواء؟ بكل صدق، بكل شفافية، مع المشاعر، يعني مع شوية مشاعر الواحد حسها يعني هلأ. إنه إيه، ممكن الأضواء تقتل، ممكن سمع، ممكن أمرار الشهرة تتعب، ممكن الظروف، ممكن لما بيكونوا ضعاف وما في حدا حدهم يحميهم، إيه ممكن يروحوا فيها. وأنا عم بكذب عليك إذا ما بقول لك بتجي الفكرة أمرار على الراس، وبساعة يأس أو بساعة فقدان أمل أو بساعة قلة ثقة أو بساعة إحساس كثير إنه بفكر الواحد. بدي أبكي أنا، بس إنه الحمد لله إيماني بالله كبير، ولحظات تمرق علي يعني أمرار بقول بدي فل. وأكيد أنا عايشة ظروف ممكن أنا واجهها، ممكن أي إنسان يواجهها. الشهرة على قد ما هي بتعيش، على قد ما هي يعني كل إنسان بحاجة لحدا أقوى منه بكتير ليقدر يمنعه إنه يفكر بطريقة سوداوية. وقوة كل إنسان ضعيف هو بالأشخاص اللي حواليه، اللي بيحموه، اللي بيعطوه أمل. إنه أكيد كل إنسان معرض، وأنا من هالناس، أنا بيجمعني فيهم أشياء، أنا متأكدة أنا في شيء من جواتي من هول الثلاثة ومن ثلاثة غيرهم. يعطيكي طول العمر. أنا ما بدي يعني، أنا هلا فوتوني بجو درامي كتير، بس الحياة فيها دراما. يعطيك العمر المديد هيفا، وتضوي مثل جواهرك، تضوي مثل مجوهراتك. علي بن علي. ومثل مثل هالناس وهتافاتهم ومحبتهم. يعني أنا بشكرهم على حبهم، وبيحمي كثير، ما بقول لك لا، ما بيحمي يعني عن كل شيء، بس بيحمي كثير، لأنه هول هن الأشياء المعنوية اللي الإنسان بيطلع فيها، إنه أعطيت كل صورتي وكل وقتي، وأعطيت كل شيء لهالطعم اللي حبيته كثير، هو طعم النجاح، وهن عطيوني بالمقابل. وبيجي وقت هيك مثل واحد، كنت اقول هيك، اقول انا انه واحد سبحان الله اول ما بلش بالشغل بيكون متمني انه مثلا، كنت اقول يا الله يا ريت بمرق والناس تعرفني، وبعدين بصير يفكر بطريقة بعدين مغايرة، بيتذكروا، بعدين بحط العوينات انه تمام، لانه بيعتبر حاله هالانسان على قد ما وقته كله للناس، بدور شوي على وقت لإله، وامرار بالوقت اللي بيكون عم بدور على وقت لإله بيلاقي حاله لحاله مع افكار سوداء، مع فقدان امل، مع اشياء. مع انه بدها قوة كثير، بدها قوة، بحس حاله بجوهر ال existence، الوجود. خبريني عن مجوهراتك، عم بيضووا لانه صار لهم الحضور والموجودين. اسم الله يخزي العين. قولوا. بدي اقول ميرسي لعلي بن علي اللي لبسوني اليوم هالفان كليف الحلو، و بدي لها ميرسي كمان لسامية اشت خصوصي من قطر، سامية علي، سامية علي تلبسني اياه هون، ونادر تعب معي كثير. Thank you so much. هيفا امبارح بيصادف. انا مضويتهم ولا هن مضوييني؟ مضويين بعض، مضويين بعض. بدي اقول انه عندك fans قاعدة بالعالم العربي من المعجبين فيكي، بدي خص بالذكر علا وغلا وإلي، علا من الرياض وغلا من الرياض وإلي ومن بيروت، عاملين لك يعني أمنية هي. أنا كمان بدي أقول لهم، بدي أقول لل fan club بلبنان إني بحبه كثير، هيفا fans جزء من حياتي. وكمان غلا إنسانة كثير طيوبة من ال fans، وبدي أقول كمان ال fan club على السالمية كمان هن جزء ما بيتجزأ من بسطة بشغلي صراحة، وكل ال fans بالعالم ما بدي أنسى حدا. وهن كلهم رح يقدموا على انه يأسسوا على الانترنت website اسمه Haifa's Fashion Store، رح نشوفه على ال screen. عن جد؟ Haifa's Fashion Store، واللي هو متجر لأزياء هيفا وهبي. هيفا، في نشان زويش بدي اختم، بدي اشكر كل الموجودين والحضور. ونشان كمان. نشان زويش از بدي اسمع دندنه من ملكة جمال الكون ونختم الحلقة لو سمحتي، لو سمحتي. وهيك هيفا، هيدي هيفا ما بتردنا. شكرا لحضوركم مايسترو، فرقة موسيقية، كورال كورس، كل الموجودين، باسم كريستو، توني سمعان، نادين، دارين، ميرنا، شكرا نضال، ديما، الي، شادي. أنا كمان بدي أشكرهم كلهم. باسم ميرسي كثير على الحلقة الحلوة، ميرسي على استضافتكم لإلي، ميرسي نشان على كل الجهود، ميرسي إلي العالية، الفرقة الموسيقية، ميرسي كثير لإلكم، زينتوا لي صوتي بموسيقتكم الحلوة، كلكم ذوق، الحضور وال fans، كل الجمهور اللي عم بشوفنا. تصبحوا على خير مع ملكة جمال الكون. بس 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 عقب شي. نساني العالم بس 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 عقب شي. وبقولها لكل العالم، حضنك بالنسبة لقلبي أجمل مكان في العالم. بس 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 عقب شي. أنا بجنون عشقك، أنا بجنون. بس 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 عقب شي. حبيبي بكون ومعك حبيبي بكون. بس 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 عقب شي. ملكة جمال العالم، ملكة جمال الكون، ملكة جمال الكون. حبك نساني العالم. وبقولها لكل العالم، حضنك بالنسبة لقلبي أجمل مكان في العالم. عشقاك أنا بجنون، عشقك أنا بجنون، ومعاك حبيبي بكون، ومعاك حبيبي بكون ملكة جمال، ملكة جمال، ملكة جمال العالم، وملكة جمال العالم.